تقطفي في ربيعك حقك، اما ربيعي مش من حقك ولا من حقي اقطف حقك. فروح يا بت للي رماك عليا وزقك، امشي يا بت بدل ما ازقك ولاكلك قلمين على وشك واديكي بالبوكس في بقك. يخرب بيت يلعن ابو شكلك. ايوه جميله، ايوه ما شفتش واحده في شكلك، بس لسانك بوظ شكلك ولا مشاكلك ولا برودك ولا غباوه كل ردودك. قادر اني اقص اوتارك وما يطلع الحان من عودك واخطط حدك وحدودك. شوف البت بتبص ازاي، يخرب بيت تلجك يا برودك. بس الحق كمان يتقال، كرهتيني في كل اجابه تصدر منك بعد سؤال، بسمع فيها كل معاني الزيف والكذب. فانا هسكت وما عنتش هسال، فبصمتك قد صمت الكذب. استني صحيح قولي بالحق، ايه دخل المصاصة في الرئة؟ ليه هقولك لا تقولي ايوة واقولك ايوة تقولي لا؟ بتشوفي مهند تعجبي بيه وكريم واللمبي والسقة، تعجبني عينيكي تطلع لينسز، المس شعرك يطلع ملزوق، وشفايفك منفوخة بمنفاخ، وخدودك احمر من البرقوق. عايزانا اتغزل فيهم ازاي وجمالك مش ملكك مسروق؟ جبتلي فصام يخرب بيتك. سيد القاضي اقسم انا ابصم بالعشرة، مش خدها والله كريم بشرة، انا هفضح معلقة في النشرة. عايشة بتتبارد بسذاجة، الدم اتجمد جواها من امتى في دم في تلاجة؟ ايوة تلاجة يا تلاجة، دي حكاية واضحة ومش محتاجة نكدب على روحنا كتير فيها. وختاما راح اقولك حكمة يمكن تحتاجي في يوم ليها، يا شوية بودرة على وش بلاستيك، فاكرة البودرة هتداري بواختك؟ كده بالياتشو وشه بيضحك، قلبه متكتك، قلبه متكتك جوه في ضلعه كده من برده، زي عفانة هبت فاحت في غطان ورده. فتكدبي يومها وبكرة يزيد الكدب أضعافه. بص لقلبك زي ما بتحب خدودك يتشاف تلاجة.